السلام عليكم خوتي، السلام عليكم خياتي، اهلا وسهلا بكم من جديد في حصة ال motard المخفي. خوتي، اليوم نروحوا directement المفيد، ما كان لا مقدمه لا والو. Voilà, sens inverse moto، الله يبارك الله يبارك. هذا déjà درت له فيديو خوتي، هذا راني عقلت وتشو، انا درت له déjà une vidéo، ما عليناش. Alors خوتي، اليوم نروحوا directement المفيد، نروحوا مع بعض نشوفوا la vidéo تاع اختنا حسيبه، un cas extrêmement urgent خوتي، un cas extrêmement urgent. يا خوتي، ختنا حسيبه هذه elle a eu un accident de travail وتكسر لها le col du fémur justement. سمح لنا الاخ، سمح لنا. Justement شوفوا مليح هاد la radio هذه، le col du fémur تاعها مشدود 3 vis خاوتي، avec 3 vis. من المفروض ختنا هذه بلاسيو لها une prothèse. Je vais vous montrer une radio. هاد la radio, la deuxième radio هذه c'est une prothèse d'un autre patient. على كل حال هذه بعثها لي واحد حبيبي طبيب، على كل حال راه مشكور لهذا الشيء هذايا. Justement صاحبي هذا قال لي هذا c'est un massacre، هذا c'est un massacre et c'est pour cette raison qu'elle a des douleurs atroces depuis 2 ans خاوتي، 2 ans هي séquestrée chez elle et moi c'est horrible، c'est horrible. قسما بالله يا خاوتي غير une catastrophe، une catastrophe. La suite des événements, c'est que الاخت هذه راهي سجينه في، ما نقول لكمش خاوتي في دارها، mais في القرب نتاعها. Elle est séquestrée chez elle, malgré elle. Une séquestration forcée. Elle n'arrive pas à bouger, elle n'arrive pas à travailler. Je vous demanderai de partager un max خاوتي. Partagez au max la vidéo هذه، c'est très important خاوتي. تابعوها حتى الاخر. Vous allez voir la suite des événements، حتحكي لكم الاخت هذه على كل حال. Et بالمناسبة خاوتي، je vais demander à la page Top Commentaire, une page que je respecte beaucoup, énormément بزاف. صاحب الصفحة هذه يدير شي أعمال خيرية، ما شاء الله عليه، يعطيك الصحة سي خونا. Je vous connais pas, vous avez tout le mérite, vous avez tous mes respects. يعني كمل في هذا المنوال هذايا. Et c'est avec un plaisir que je vais demander à tous mes abonnés qui sont un peu plus de 80 000 de s'abonner chez vous. يعني voilà, tout simplement باش يد في اليد نجيبوا ان شاء الله نتيجة sans aucune rivalité, je précise, sans aucune rivalité. Voilà, et par la même occasion de se désabonner de toutes les pages اللي ما يقدموا والو، اللي يقدموا حاجات تافهه. هادو خاوتي essayez désabonner، c'est très important. Et جاب لي ربي راكم فهمتوا على من راني نشر. Voilà خاوتي، بقاو على خير خاوتي، je vous laisse regarder la vidéo. بقاو على خير. Voilà خاوتي، d'après الجيران المرأة هادي تسكن هنا الفوق برك. على كل حال الناس يعرفوها هنايا. رانا من جهة Beauséjour، ماناش بعد على Pointe Pescade في العاصمة. Voilà رانا في العلالي. Voilà، انا personnellement j'ai des difficultés باش نطلع. Voilà، بالعقل بالعقل. مليحه كي شتيني اليوم. والله غير c'est un grand soulagement. Moi كيما يقول واحد وما يشوف الضو شويه، ضو هكذا. إن شاء الله. Parce que انا ما إن شاء عندي الله. حتى واحد. لا ربي إله إلا الله ربي محمد ربي ينورها. شوفي، ربي ينورها عليك. كاين la communauté تاع ال motard المخفيه يتبع. Oui. وبربي ان شاء الله يكونوا d'un grand secours ليك انت. ان شاء الله، ان شاء الله، باذن الله، إن شاء رانا الله. ورينا على كل حال. Moi personnellement j'ai montré. J'ai expliqué au début de la vidéo واش صار لك. Vous avez le col du fémur qui est cassé, c'est ça? C'est ça? Une fracture تاع ال col. Voilà. بصح حنا شفنا ال massacre, انا عندي حبابي des médecins, شفنا ال massacre اللي صار فيك, c'est que le col du fémur راهو مشدود ب les vis, c'est ça? بثلاثه تاع les vis. تاع هي من المفروض لازم لك على بالك une prothèse. Une prothèse, normalement, une prothèse. Voilà, il nous faut une prothèse. Travail كيما يقولوا. Un peu bâclé, ما عليناش ما عليناش. هذا صار لك l'accident هذا في اطار العمل تاعك. اه كنت نخدم في سبيطار comme femme de ménage. ومن بعد ما نقولوش الاسم تاع السبيطار ماذا بينا لا ما نقولوش, OK. OK. كنت نخدم femme de ménage في السبيطار ومن بعد واحد النهار قبل كما يقولوا في بصح استنى اختي حسيبه. عندها 2 ans. عندها 2 ans اللي صارت لك, بصح ماشي تخدمي directement في السبيطار, تخدمي dans une société de nettoyage privée. اه, dans une société de اه عطينا صح, privée, نتفاهموا مليح, privée, OK. Privée. D'accord. طاحت تما كي كنت نخدم عند هذا السيد هذايا في Il y a 2 ans. اه عندها عامين طاحت. OK. من تما ما زاد سقس عليا حتى واحد. OK. ما انا نسحق ما Il vous a assuré ou pas, madame? Non, j'étais pas assurée. OK. وما assuré حتى واحد وواحد ما راهو assuré تما وما كانش غير هو ماشي غير la société ديالو. على بالنا beaucoup de voyous كيما هذايا يخدموا. راهم عايشين. Voilà, معليش معليش, دوك نروحوا ما كاش غير Crescendo, on va monter crescendo بالعقل بالعقل دوك. غير كاينه وحده نعمات مسكينه وما كان. Très bien. فهميني برك, قلتي لي بلي كاين درتي un devis, درتي un devis, تقدري تعطيه لي نشوفو؟ C'est pour une prothèse. Bien sûr. OK. و la prothèse هذيا, la prothèse هذيا راح تعاونك مليح. اه ها وين نعاود نوقف. تعاودي توقفي. و sans doute vous avez des douleurs tous les jours. اه oui. كل يوم. اه ما نقدر راني بلي هابنك بلي calmant راني بترامادول وكمان نشرب. ايه بصح هذا راح ياخذ لك كاع ال foie تاعك الدواء هذا الا كل يوم دواء. إيه لا غالب ما نقدرش راني نقسمها على زوج, عندي des suppositoires راني نقسمهم على زوج ما نديش la dose complète, نقسمها على زوج باش تكفيني. OK معليش. Parce que ما نقدرش ولا غير c'est douloureux. OK madame. ما نقدرش ها باش نكونوا efficaces انا نروح directement المفيد. المفيد انه خالتي je vais vous montrer la facture, c'est plutôt une proforma, un devis. Un devis. ال devis هذا monte à 545 000 دينار, قريب 60 مليون. النداء نتاعي خاوتي, je sais que la communauté الموطن المخفي على بالي واحد ما راح يسبقهم باش يجي يعاونوك, y a aucun doute. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله يا ربي. يجي يعاونوك, y a aucun doute, mais كاينه حاجه برك. ان شاء الله. Je m'adresse directement l'ex-employeur تاعك سي خونا, هاد la facture لازم تخلصها انت. Normalement oui. خليني نكمل اختي حسيبه, هاد la facture انت تخلصها parce que وعلاش؟ Tout simplement انه انت حقار, الله يظلمها عليك ان شاء الله. انت حقار parce que كان خدم عندك راجل وما ديكلاريتوش وصل له هذا الشيء هذايا كانت امور اخرى تصرى, mais كي جات هذه وليه مراه وحدها عايشه هنا في العلالي تاع Beauséjour وحدها في قربي راك حقرها, جيت لهنا عطيت لها مليون, c'est ça? عطاك مليون. عطاني مع الاول 2 ملايين ومن بعد حاشا النعمه. مليون ومن بعد خلاص. حاشا النعمه. اه حاشا النعمه. Alors je m'adresse directement à cet employeur هذايا, على بالي la vidéo تلحق له كي يفهمها, parce que هذا c'est un voyou, c'est pas un employeur, c'est pas un commerçant, هذا ماشي تاجر. Déjà انت حقار ما ديكلاريتهاش ومازال ما ديكلاريش الخدامين تاوعك. جاب لي ربي في هذه الجمهوريه كاين قوانين, y a des lois, on va agir avec les lois. Si tu payes pas cette facture, وعنده رقم الهاتف تاعك يا عنده رقم الهاتف تاعك, si tu payes pas cette facture تحمل المسؤوليه تاعك. هذا ما كان. Voilà الاخت. إيه خاوتي اللي حاب يجي يعاون اختنا هذه. والله غير هذه الحجة نتاعكم، والله العظيم هذه هي الحجه. عامين كيما هكا. اسمحي لي، قطعت لك الكلام، واش حبيتي تقولي لي حسيبه؟ عامين وانا هانيك لهنايا، تواليت ديالي هنا، هنا ناكل، هنا التواليت ديالي، هنا كلش هكذا كيما هنا برك. وانت طيبين وما انت. كاش ما يجيبوا لي جيران ماكله هاي. جيران ما شاء الله، زواليه كيما انت ويجيبوا زواولة كيما انايا. زواليه، انا نشهد. ويجيبوا لي كلش. كل يوم، بالجينة، كل يوم. كلش. لا اله الا الله محمد رسول الله. هما ولا غير هما زواولة. ايه، je sais. واحد ما كيما يقولوا، قال لك الزوالي ما يردوا غير الزوالي، وعلى بالي انا هذه كيما يقولوا، هما اللي يشروا لي، هما اللي يجيبوا لي، هما كلش. انا نشري غير هذه غير. حسيبه، اني معك هنا، ما تكسيش راسك. هما. ما تبكيش، اني معاك، اني هنا، اني ما هنا. تغيرني عمري. ما تغيدكش عمرك، راكي مع الرجال انا، واش بيك؟ عمري ما مديت يدي والله. ما تمديش يدك، رانا هنا حنا نجو. حبيت غير فيا تولي تمشي. تولي تمشي. وكي نمشي ما يهمنيش، انا قلت لكم هذه الكرفي او pour moi. انا عندي château نتذكر، ماشي اليوم غدوه، ماشي غدوه غير غدوه، وربي يسلكها، وربي كيما يقولوا ربي يفتح على كل بنات، parce que كي نشوف هكذايا نقول لك كاين عباد راهم يباتوا في الزنقة، كاين دراري راهم يباتوا في الزنقة. Quel courage. والله والحمد لله، faut être fort de caractère وخلاص. Vous êtes forte, madame. اه، الحمد لله، parce que جوزت اكثر من هكذايا. بس نشوف. ان شاء الله، ان شاء الله يا اختي، on trouvera une solution. On trouvera une solution. امين يا رب العالمين، امين يا رب العالمين، امين امين يا رب العالمين، وربي يفرج على كل مؤمن ان شاء الله. ان شاء الله. وان شاء الله يا ربي يا ربي يا ربي، والله غير خاوتي. نيت غير نمشي. ان شاء الله vous allez remarcher، باذن الله، باذن الله vous allez remarcher. خاوتي، انا بكيت والباقي عليكم، هذا ما كان. على كل حال، الامور هذه نتوكلوا على الله اولا وقبل كل شيء، mais حنا تاني لازم نكونوا سبه باش نعاونوا هذه المراة هذه. Voilà خاوتي، حسيبه، بقى على خير. ربي يحفظك، merci beaucoup، وربي يحفظهم كما يقولوا. إن شاء الله يا أختي. ربي يجازيه وخلاص. ان شاء الله حسيبه، ان شاء الله.